الإنسان قد يزيد إيمانه مرات فيجد أن قلبه مقبل على الله وعلى القرآن وعلى الطاعة، يجد سهولة الطاعة، وتمر عليه أيام يقل فيها الإيمان، فيجد تثاقل وفتور في الطاعات والقربات إلى الله سبحانه وتعالى. هل في حل؟ نعم. جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب. إيش الحل؟ فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. الحل إنك تقول: يا ربي جدد الإيمان في قلبي. شبه الإيمان بالثوب إنه ما يستمر على حالة واحدة، يتغير. يعني الثوب الجديد الآن ما هو نفسه بعد سنتين، يتغير مع كثرة اللبس والغسيل والكوي، يتغير. كذلك الإيمان. هذه الوصية جاء. دول المحاضرات اللي انا رقمتهم عليا طول الاسبوع اللي فات، او الاسبوع اللي احنا فيه عموما. المهم دول ان انا قعدت احسبهم لقيتهم فوق 15 محاضرة. طيب انت من النوع اللي بتراكمي بقى وكده؟ لا. كنت بحاول اخد فاصل كده، بس الفاصل بتاعي طول مني ولقيت المحاضرات كلها اتراكمت. دي كانت محاضرات ما بعد الميد، ولسه في محاضرات تانية بس لسه ما اخدتهاش. طبعا ده موديول النيورو، عارفين ان هو طويل وصعب، بس احنا مش هنتصدم ومش هنكسل ونقعد نقول ان انا هذاكر كل ده. هنبدأ عادي واحدة واحدة. فطول ما لسه بدري على الامتحان فهو في وقت، وطول ما انت بصحتك كويسة فتقدر انك انت تخلصهم عادي جدا. وخلينا ماشيين كمان زي ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فإن استطاع أن لا تقوم حتى يغرسها فليغرسها. يعني هو في فرصة قبل ما القيامة تقوم، إنك انت لو في إيدك زرعة وحبيت تغرسها دلوقتي لعلها تشفع ليك، يعني المفروض انك انت هتزرعها. كذلك طول ما هو في وقت على الامتحان، ولسه يعني الامتحان مش بكرة، الامتحان مش دلوقتي، فلسه معايا وقت. فالمفروض ان انا ما عليا غير ان انا اسعى وبس، ما افكرش في النتيجة، ما اقعدش انوح بقى وان انا مش هقدر ان انا اشوف معلومة. ما انت المعلومة اللي انت ممكن تشوفها دلوقتي ممكن تيجي بكرة، ممكن هي اللي تنجحك. فانت ما عليك غير انك انت تسعى وبس. واللي حصل بقى في الميد، في طبعا في ناس كتير دخلت كلمتني بخصوص الميد ومش عارفة ايه. فهو الميد اعتبره ان هو جزء صغير، هو اصلا عليه درجات صغيرة، بس الجزء الكبير ان انا لو فقدته اللي هو بتاع الفاينل والعملي فانا كده يعتبر انا فقدت الموديول كله. فانا هركز على الجزء الكبير دلوقتي، ماليش دعوه اللي في الميد ده خلاص هو حصل على الدفعه كلها، مش عليك انت بس شخصيا. حتى لو كنت مذاكر ففي ناس جاوبت ما شاء الله وفي ناس لا. فانا بقى بتكلم مع الناس اللي لا. فهنا بقى انت ما تقعدش بقى ان انا مش هقدر اكمل ومش عارفه المديول بيمشي مني، مش عارفه ازاي بيمشي منك بصراحه. بس هي المشكله كلها انك انت خلاص انت فهمت عقلك انك انت مش قادر تكمله ومش هتعرف تذاكره، فخلاص بالفعل عقلك مهما تقعد على الكتاب مش قادر يستوعب ولا معلومه. ليه تعمل كده؟ شوف انت عليك ايه وابدأ. او ايا كان يعني اللي انت، حتى لو مش بدأت، حتى لو ما بدأتش من اول الترم فانت ممكن تبدأ دلوقتي. هتلحق ولا لا؟ هتلحق بس هتقدر. بس في نفس الوقت ممكن انك انت تحط بقى كمية كبيرة في اليوم. يعني مثلا انا دلوقتي مزنوقة اهو، فمثلا هبدأ اذاكر. ما ينفعش ان انا دلوقتي اذاكر محاضرة وانا مزنوقة، لا طبعا. انا هحط مثلا لا يقل عن 3 محاضرات في اليوم، بحيث حتى لو كانت معلومات الفيسيو تقيلة وسمينة وكمان كتيرة قوي، فعلى الاقل انا لو خلصت محاضرتين فانا هكون عملت انجاز. يعني انا لو خلصت السباينال والبرين ستيم فانا يعتبر انا هكون عملت انجاز، خلصت جزء كبير قوي من الموتور مثلا. بس احسن من ان انا اقعد كده وما اعرفش اي حاجه في الموديول، وغلط مني كبير قوي ان انا اكون طالب طب مثلا او ايا كنت طالب فين في اي مرحله، وانك انت ما تعرفش اي حاجه في اي حاجه، فده غلط. فعلى الاقل حتى لو هقرا المحاضرات بفهم او اسمع ريكوردات الشرح واشوف الدكتور كان بيركز على ايه الاهم، والمعلومات التانية أبدأ أقرأها وأشوف إيه يعني وأركز عليها برضو. أكيد حتى كمان أنت لما تقرأها كأنك بتقرأ ولو كتاب أو أي حاجة، حرفيا المعلومات دي بتبقى ثابتة، مش بتحطها لهدف الامتحان، بتفضل ثابتة حتى بعد الامتحان. عكس ما أنت بتذاكر دلوقتي عشان خاطر إنك أنت تحط المعلومات دي في الامتحان، بعد ما بتخرج من الامتحان حرفيا انت بتنسى كل المعلومات. ليه؟ لانك انت مفهم عقلك دلوقتي ان انا بذاكر عشان الامتحان، المعلومه دي انا عايزها عشان الامتحان. بالفعل هي بتدخل بسرعه جدا. حتى كمان انا لما بقعد اذاكر وبمشي مع الدكتور في احيانا سلايدات ما بكونش فاهماها، فبعمل عليها علامه اكس كده وبخليها للامتحان، لان هي بتدخل سبحان الله بتدخل
مخي في ايام زنقه الامتحان، حتى لو ما بقعدش بقى افنن هي جت منين ولا ما جاتش منين، انا بخليهم كده اللي هو خليكم انتوا ليله الامتحان. فان شاء الله انتوا هتقدروا، وان شاء الله ربنا هيوفقنا في الموديول ده. بس ما عليك إن غير انك انت تسعى دلوقتي، وما تفكرش في اي نتيجه، وما نفكرش في الميد حصل فيه ايه، وما نفكرش في اي حاجه فاتت، ونخلي ثقتنا في ربنا كبيره، ونتوكل على الله توكل كامل تام. يلا سيبكم بقى، تعالوا نذاكر. من خاف الله أخاف الله منه كل شيء. الله يجعل فيه الهيبة والرهبة. الناس تهابه لأنه متصل بالله، لأنه لا يرى نفسه ويرى أن القوة كلها لله، فتحققت فيه العبودية، فأحبه الله فجعل الهيبة عليه. نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. هو ايش معنى كلمة خيرة؟ معناه انه الله سبحانه وتعالى اختار هذا لي، انا حاولت اجتهدت لكن ما جت الامور على ما ابي انا، والله اختار الله هذا لي. طيب الله سبحانه وتعالى حكيم ورحيم وعادل، اكيد انه في حكمة وفي مصلحة، انه دائما المواقف الصعبة اذا استطعت ان تخرج منها بمكاسب في بنائك النفسي، الله